سليمان بن أحمد بن سليمان المهري الملقب بمعلم البحر هو بحار وفلكي يمني عربي بارز عاش بين القرن الخامس عشر والقرن السادس عشر الميلاديين، وتوفي نحو سنة 961 للهجرة 1554 للميلاد. ينتسب إلى قبيلة مهرة بن حيدان القضاعية، وكان من سكان جزيرة سقطرى اليمنية أو مدينة الشحر في حضرموت. يعد المهري من تلاميذ ابن ماجد، وقد تابع نهجه في تطوير علم الملاحة العربي، وأسهم إسهاماً كبيراً في هذا العلم من خلال مؤلفاته التي تناولت أنواء البحر وحساب النجوم واتجاهات الرياح ووصف الطرق البحرية بين بلاد العرب والهند وجاوة والصين.